الله يصبحكم بالخير. الله يمسيكم بالخير. تمام، شو خصك مع الساعة 7؟ 7 و7. 14. من 7 الصبح لل7 المساء كم ساعة في؟ 12. 14 ناقص 12. 2. ايه 2. شو؟ شو؟ شو 2؟ 2 شو؟ تمام، هلا انت شو بدك مشان الله؟ نادي فاضية يعني. بس انا ما قلت لك. حول بنحول. شو الوضع؟ والله نايش فيه يا عمي. لا ولو. ايه والله. شايف ريحة شيء زكي بس ماني ما اعرف شو هو. والله مو من عنا. لا ولو. لا والله. لكن من وين؟ والله ليك شكلها من عند جارنا ابو حمزة، يمكن ما يشوى. يا ابو حمزة، لك عمي شو ما تسوي؟ بظبط الكهرباء. يا عمي انت بمخك شيء هيك بيزبطوا الكهرباء؟ تعال زبطها، ما زالك ما تفهمها. وزبطة مزبطة بعدك لك. okay هات لك. هذا الحامي شو؟ الحامي. اها، وهذا الساخن شو؟ الساخن. اها، بنجيب الحامي وبنحط الساخن على الحامي وبنجيب الشريط البارد. عمين صرنا بالجنة. لا ولو. ايوه. عمي انت شو ما تقرا؟ والله نضص تصميم. والله يا عمي ما له مستقبل. عمين هلا يا هي عمي والله ما له مستقبل. عمين هي عمي فرعك ما له مستقبل، اسأل مجرب ولا تسأل حكيم. شو ما؟ سادس. شو هذا؟ والله سجادة يا عمي، هلا اشتريتها. من وين جايبه؟ محل كثير معروف. يا عمي روح كبر، صوف بقر، اطلع صوف بقر. بدك سجاد مثل عالم الخلق. مشي. لا اله الا الله. كيفك حبيب؟ هلا حبيبي. دلوني عليك، قال عندك سجادات كيسي وكذا. ايه اكيد. بتعرفني انا زبون المحل. بس اول مرة بشوفك عنا. لا ولو. ايه ولو. ضبلنا يا حبيب. سميم هي كثير كبيرة. عادي بتقصها. ضبلنا هي كمان. بس عمام هي كثير صغيرة. لك الشقفة بتقصها من هديك. ايه. ايه بتضيفها على هديك.